في 22 من يونيو للعام 1986، وأثناء مباراة جمعت بين المنتخب الأرجنتيني والمنتخب الإنجليزي للتأهل لنصف نهائي كأس العالم في المكسيك، استطاع اللاعب الأسطوري دييغو مارادونا أن يودع الكرة داخل الشباك عن طريق ضربة رأس احتسبها الحكم كهدف أول في المباراة. ولكن الجمهور الإنجليزي اعترض اعتراضات كثيرة، وهتف بأن الهدف كان بيد مارادونا لا برأسه، إلا أن الحكم لم يلقي بالا لتلك الاعتراضات واحتسب الهدف. وبعد مرور 19 عاما من ذلك اليوم اعترف مارادونا بالخطأ، ولكنه قال مازحا فيما معناه إن الأمر كان تدخلا إلهيا. كلنا نعرف أن كرة القدم هي الرياضة الأكثر شعبية في العالم، صح ولا لا؟ ومتابعينها يصلون للمليارات. هذا اللي جعل من كرة القدم مش فقط مجال التسلية أو لتذكية المشاعر الوطنية، ولكن أيضا مجالا للبزنس. رؤوس الأموال صارت تستثمر بشكل كبير في تطوير اللعبة وجني الأرباح. هذا الاستثمار جعل كرة القدم والرياضة بشكل عام مجالا خصبا للعلوم وتطبيقات التكنولوجية المختلفة. أكثر تطوير يحاول الاتحاد الدولي لكرة القدم أو الفيفا أن يطبق التكنولوجيا فيه هو مستوى التحكيم، لأن حجة اللاعبين والمشجعين لما يخسر فريقهم هو سوء التحكيم وانحياز الحكم للفريق الثاني. التطور الأبرز للفيفا في العام الماضي كان في تعيين لجنة خارج الملعب تساعد الحكم في اتخاذ القرار، وتستخدم تقنية الفيديو المساعد للحكم اللي تسمى فيديو أسيستنت ريفري، بحيث يتواصل الحكم مع اللجنة عبر سماعات لاسلكية ويطلب إعادة مشاهدة فيديو لشيء صار في الملعب، ويتأكد من بعض المخالفات في المباراة خصوصاً في ضربات الجزاء، وإعطاء اللاعبين الكروت الصفراء والحمراء، وهي التقنية اللي شفناها في كأس العالم 2018 في روسيا. تلك التقنية ما كانت الأولى في محاولات الفيفا للتقليل من أخطاء الحكام، ففي كأس العالم في البرازيل 2014 اتخذت الفيفا قرار بأن تضيف عدة تقنيات جديدة على المباراة غيرت من شكل التحكيم، فاستخدمت السبراي الذكي اللي يحدد به الحكم مكان الضربات الحرة، واللي يختفي في غضون دقائق بعد رشه لاحتوائه على غاز بوتان والماء. وهناك تقنية خط المرمى جول لاين اللي تحدد بمجسات خاصة إذا كانت الكرة تعدت خط الهدف اللي يقف أمامه الحارس أم لا. هالمشكلة ظهرت في كأس العالم 2010 في جنوب أفريقيا، وبعد عامين من التجارب تم اعتماد التقنية في كأس العالم وبعض الدوريات الأخرى. اللي يصير هو أنهم يجهزون عمود المرمى بمجسات تخلق مجال مغناطيسي متصلة بجهاز كمبيوتر خلف المرمى، فيه سوفت وير خاص بترجمة الإشارات اللي تأتيه من المجسات، إلى جانب زرع مجموعة من الكاميرات في أماكن معينة في الملعب لضمان تتبع حركة الكرة بدقة عالية في حال عبرت خط المرمى. رغم كل هذه التقنيات الجميلة، إلا أن الحكم البشري ما زال بطيئاً، مع التقدير والاحترام لكل الحكام طبعاً، وقد تفوته بعض أحداث المباراة. لذلك المستقبل هو للذكاء الاصطناعي اللي بيراقب المباراة عن طريق الكاميرات والمجسات المثبتة في كل الملعب، بعد طبعاً ما يتم تعليمه قوانين اللعبة والتحكيم. أما الحكم البشري فبيكون دوره مقتصر على إعلان الأحكام الصادرة من الحكم الآلي. تصوروا، ويعتقد بأنه في هذه الحالة بيكون هامش الخطأ شبه معدوم، وربما مع تقدم التقنية يصير مكان الحكم البشري روبوت يجري في الملعب ويتخذ القرارات، وهذا الشيء قد يصير في عام 2030. هل لاحظتم كيف تغير شكل كرات القدم على مدى الأعوام؟ كرات القدم المستخدمة حالياً من تصميم شركة أديداس، حيث صممتها بطريقة خاصة للحفاظ على الهواء في داخلها، اعتماداً على تقنية طورتها وكالة ناسا الأمريكية للفضاء لدراسة حركة الهواء أو الإيروداينامكس في الطائرات والمركبات الفضائية. تصوروا،
هناك تقنية اسمها زيب بلاي لرصد البيانات الحيوية للاعبين من خلال قطعة صغيرة فيها مجسات يضعها اللاعب في جواربه وتقيس كل تحركاته في الملعب، كأن تقيس مثلا سرعته وقوة ركلته ولياقته وغيرها، الأمر اللي يسهل على المدربين اختيار اللاعبين المناسبين. وهناك تقنية أخرى أطلقتها شركة بلاير تك عبر جهاز صغير يوضع في داخل قميص أو تيشيرت خاص يلبسه اللاعب تحت قميصه وقت ممارسة الرياضة، ويقيس له أشياء كثيرة كسرعته والمسافة اللي قطعها وضربات قلبه، ويقدر أن يدخل في منافسة في لعبة معينة مع ناس آخرين من مختلف دول العالم عن طريق التقييم اللي يعمله الجهاز له بشكل أوتوماتيكي ويحطه في شبكة خاصة بكل المستخدمين له. ومع اكتشاف الجين المسؤول عن إفراز بروتين الكولاجين، وهو البروتين الرئيس في بناء العضلات والأربطة والجلد والعظام، سيصير ممكناً من خلال إجراء تحليلات الحمض النووي DNA للاعبين الشباب أن تحدد مدى قابلية عضلاتهم وأنسجتهم الحساسة للتمزق أو إصابة الرباط الصليبي، مما سيؤثر عاد في قدرتهم على تحمل الحركات البدنية أثناء اللعب. وبالتالي بيقدر المدرب أن يختار اللاعبين الجدد بناء على نتائج تلك الاختبارات. ولكن هناك جدل أخلاقي في هذه القضية، فالبعض يقول إنه لا يحق للمدرب أو النادي حرمان شخص موهوب من فرصته في اللعب فقط لأن جيناته غير متوافقة مع الشروط. هل تتوقع أن يكون مغنيك المفضل اللي توفي في الماضي مؤدي لأغنية افتتاح بطولة لكرة القدم في المستقبل؟ شو لو أقول لكم بأن هذا الشيء قد يكون ممكن؟ الفنان الأمريكي جيمي هندريكس قام بأداء عزف شهير للنشيد الوطني الأمريكي في معرض وودستوك للفنون والموسيقى في عام 1969. لذلك تخطط NFL اللي هي رابطة كرة القدم الأمريكية لعرض هولوجرام لأداء هندريكس في دورتها المستقبلية في عام 2066. ورغم أن معظم الناس اللي حتحضر هذا الحفل ما بتكون لحقت على هندريكس اللي توفي في عام 1970، لكن بتكون تجربة مثيرة بلا شك. وبالحديث عن التصوير، كلنا نعرف الدرونز، صح ولا لا؟ الطائرات المروحية الصغيرة المزودة بكاميرات. هذه الطائرات لن تستخدم فقط في داخل الملعب للتصوير من الأعلى، لكن أيضا ربما يتم استخدامها في داخل الملعب لرمي كرة البداية في المنتصف بين الفريقين، ولكن في كرة القدم الأمريكية الرجبي، لأن كرة البداية عنيفة جدا في هذه اللعبة وتسبب في كثير من الأحيان ارتطامات بين اللاعبين قد تسبب ارتجاجات عنيفة في داخل الدماغ، الأمر اللي قد يخفف منه باستخدام الدرون. تخيل أنك حاضر مباراة فريقك ويوصلك الأكل لين الكرسي اللي أنت جالس عليه بدون ما تضطر أنك تروح الكافيتيريا وتفوتك لعبات مهمة في المباراة. حالياً تقوم شركة أمازون بتطوير درون خاصة لتوصيل المأكولات والمشروبات للجمهور من خلال طلب عبر تطبيق خاص، مما يعني انتهاء الطوابير الطويلة في مدرجات الملاعب. هل يمكن أن تصبح ألعاب الكرة اللي نلعبها على البلاي ستيشن مثل فيفا وغيرها لعبة أولمبية في المستقبل؟ المسؤولين عن ملف أولمبياد باريس 2024 يفكرون في ذلك بجدية، ويمكن يدخلون الإي سبورتس في الأولمبيكس. هذه الألعاب لها حضور قوي جدا بين الشباب، أقصد الإي سبورتس. وطبعا لازم ما نغفل أهمية العقود الإعلانية الضخمة اللي راح تستفيد منها المؤسسات الدولية المشرفة على مختلف أنواع الرياضة من هذه المبادرة. تذكرون مسلسل رسوم متحركة سانشيرو؟ الطفل اللي كان عنده رجل آلي اسمه جومارو يتصارع في منافسات مخصصة فقط للروبوتات. شو لو أقولكم بأن هذا الموضوع صار واقع اليوم؟ في عام 1997 تأسس الاتحاد الدولي لكأس العالم لمباريات الروبوت اللي يسمى روبو كاب، اللي شاركت فيه 35 دولة في دورته الأولى في عام 2018 في مونتريال بكندا. والهدف من هذه البطولة الدولية اللي يتنافس فيها الروبوتات وليس البشر في عدة ألعاب
هو تشجيع الدول والمؤسسات لكي تطور مجالي الذكاء الاصطناعي وصناعة الروبوتات. وفي كل عام تتطور الروبوتات المشاركة اللي تأتي وهي مزودة بخوارزميات مطورة وبرامج جديدة تساعدها في الفوز في المنافسة. المشاركون في هذه البطولات مهتمين جدا بتطوير تقنياتها، بل إنهم يتوقعون أن يكونوا فرق كاملة من الروبوتات في الأعوام الثلاثة القادمة تكون قادرة على التغلب على اللاعبين البشر في بطولات الفيفا. كرة القدم هي الرياضة الأكثر متابعة في العالم، واللي تابعها الجميع، الفقير والغني. ومع تقدم التكنولوجيا صرنا نلعبها في الكمبيوتر وألعاب الفيديو بشغف ربما يتفوق أحياناً على حماس متابعتها في النادي. لكن هل سيغير هذا التسارع التقني من استمتاعنا بالرياضة خارج المنزل؟ أم أن الأجيال القادمة ستنسجم تماماً مع هالمتغيرات حتى لو ما عادت كرة القدم تشبه ما هي عليه الآن؟ ربما هذا جزء من سؤال أكبر عن علاقتنا بالحياة في المستقبل في ظل تسيد الآلة وتقدم التكنولوجيا اللي المفروض أن اخترعناها من أجل حياة أفضل.